اليوم نهار جديد ان شاء الله، deux chevaux جديدة الاخوان. اليوم معنا 2008 2000 année 2020. الطوموبيله خوت ما شاعل فيها والو الاخوان، ها انتم كما كتشوفوا ما شاعل فيها والو. الطوموبيل فاشله، من تقبضها شي عقبه ولا تزيرك شي عقبه تولي الطوموبيل تولي تموت في يدك كاع، ما تبقاش تريبوندي معاك كاع، تولي حتى 80. الا كنت تجري 120 تولي 80. اخوان، الله يرحم الوالدين، الحرايفيه راه ما غاديش يعجبكم هاد الهضرة اللي كنقول، بصح اخويا هذا هو الواقع. الله يرحم الوالدين، من تخدموا شي حاجة كيقول لك رحم الله من عمل عملا فاتقنه. تعرف اصاحبي، الا خدمت شي خدمة وهنيت ديك السيد من داك en panne، راه كي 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 كتدي واحد الاجر مع الله سبحانه وتعالى. لهذا خويا من الاحسن، الله يسترك، مين تخدم شي خدمة تقنها، تقنها خويا، تقنها، تقنها باش ما يوليش يقلب فيها السيد، تقنها. دروك الطوموبيل هادي اخويا défaut دايرو فيها معلم، داير لها ال défaut، ماشي هي خسرت بوحدها. المعلم ولا اللي خدش فيها، المهم خدش فيها بنادم باش دارت هاد ال défaut. واخا خويا العزيز، غادي تتبعوا معايا ال défaut وغادي نوريكم ال défaut، نتوما حكموا واش داروا بنادم ولا دارتو الطوموبيل راسها. خويا العزيز، قبل ما نوريك العفسة معايا la vidéo، احنا خويا غادي نسكتو كاع الموتور باش ما يجيناش الحس لهيه، باش نشرح لكم مليح الامور. المشكلة الاخوان، ها هو فين كاين المشكل. هاد السيد على ما انا داك على ما حللت التحليلات ديالي، déjà قلع l'alternateur، بدل ال poulie كما كتشوفوا راه ال poulie جديده، ومنين ردوه الاخوان مونطاو خلاو له ال durite تاع التيربو محلول كما كتشوفوا. نشوفوا طورنوفيس، ها انت اخويا، ها انت، ها صاحبي، ها انت اخويا ال durite تاع التيربو محلول. واش الاخوان هذا المشكل هذا؟ سولته، قلت له، قال لي رديتها لل mécanicien، قال لي بدل لي l'électrovanne، راه كتجي هنا اللور، قال لي بدل لي واحد l'électrovanne وقلب لي التيوات الريح وقلب لي كذا وقلب لي كذا. خويا ما تجيش انت تشوف هاد الزيت هادي normal تبان لك هكا، هاد ال durite هذا موسخ هكا، علاش هذا ما موسخش؟ شوف هذا كي داير وشوف هذا كي داير، علاش هذا ما موسخش وهذا موسخ؟ donc هذا راه محلول. زائد اخويا شوف غير مع عقلك، شوف فين راه يرمي النقاطي تاع الزيت، ها انت شوف، شوف راه غادي يجي يخلط له كاع الدنيا هنا. يلا اخويا الاخوان، انا والله العظيم الى ماشي مرات كنقول لا اله الا الله محمد رسول الله. يلا تحياتي لكم، رمضان كريم، عيد مبارك سعيد ان شاء الله، السلام عليكم.